والركوع عاود لك الركوع. انا كنفضل مايو دو بياس، حيت باش الرجال يشوفوا مزيان الحيمات. حرق السلاطه مو جي با شوا جو سوي غاستي مينيتون. لبس مايو عادي ونضيف عليه الشورت، وانا نضيف عليه ديك اللعيبه. انا كنلبس وكنتعرى وعادي سي نورمال، حيت البحر هذا ماشي غادي تمشي في الشارع انت معريه. على سلعفانه تنتي دابا وليتي كدوي. اش من دو بياس عادي، ما كاينش شي فرق. نفضل اللباس الشرعي. علاش؟ بلاك دوب اللباس الشرعي لا، ولكن بالمايو بالشورت حسن، لحقاش ملي كنكون بالشورت ما كيبقاوش يعيقوا عليا الدراري، يعيقوا عليا الدراري وغتغوت عليا ماما. خافش عليها، ما ديرش غير شي حاجه خايبه، تلبس مايو عادي وشي حاجه اللي تكون مستوره، وما عندي علاش نخاف. والحبس والعماله. علاش الفتنه وعلاش الفساد هما كيبينوا لهم الفساد وكيبينوا لهم العار وكيبينوا لهم الحمام. كيفاش هذا المجتمع، كيفاش حنا عندنا عباد الله الرجال ما غيبانش لهم العرا وما غيتشهاوش. يا جماعه ذكروا الله. ثقافتنا وبلادنا ومن طو عندنا دين، يعني خصهم يحترموا هذا. اللي بقى عزبه، اللي بقى فياش مسدوده. الزهراء تبرديني فاطمه الزهراء، وانا ما فهمتش انا كبر خصيبه تيطيح. بلاتي الله يحفظك فاطمه الزهراء، الله يخلي لك الوالده، راه راجل والله انت راجل، والله انت راجل. انا ماشي زعما واحد القهوه نوض واحد القهوه ديال قولوا والله حيت واش الزهراء هادشي ما بغاش فاطمه الزهراء، ما بقيتش بتلعب معاك، انا عريس وعروس اجي ضرب لي. شنو الاسم ديالك؟ سعيد ثابت اخويا. سعيد ثابت. سعيد ثابت، كي جاكم اليوم هاد الخرجه ديال اللي نظمت عليكم الجمعيه؟ زوين اخويا، كلشي بخير والايام زوينه وكتبان كلشي زوين، الصحافه كل زوينه الثياب، ولكن اخويا السك الصب عليه. الشتا كتصب. اذا سعيد كي جاتك الخرجه شنو اللي عجبك فيها بزاف؟ الالعاب وخشوانه وكلشي واحد خاصكم طحونا في التوزيع تفرج في راسي. سعيد شنو بغيتي تقول للمؤطرين ديالك اللي جابوك اليوم هنا؟ زوينين، قدموا لهم طايفين وقدموا لهم اي حاجه خويا قدموها لي. اذا شكرا سعيد. واستاذه مريم تاهي زوينه مع راساتها وكتاس عليها. تحيه للاستاذه مريم المؤطره ديالو، تبارك الله على الاستاذه مريم. وتبارك الله على الاستاذه نادين، استاذتي الله يخليها ليا، هي ومريم وراسها وعتاتي كلهم الله يخليهم. اذا سعيد تحاول تشكر جميع المؤطرين ديالك كلهم نشكرهم. سعيد شناك لابس التوني ديال الوداد، انت ودادي ولا رجاوي؟ هي الاولى صراحه. سعيد نص سعيد باش يحاول يرضي جميع الخواطر، عنده لابس التوني ديال الوداد والتوني ديال الرجاء، هذه كتسمى المساواة بين الوداد والرجاء. شكرا سعيد. شكرا. وانا ما عارفش سيدي، انا ما عارفش اخويا، راكم اصحابي وبحال خوتي واساتذه مقابل الله يعبر.